السلام عليكم. اليوم راح ان شاء الله نديرو طبق غراتان تاع الجلبانه. في طنجره نحطو شوية زيت وشوية سمن، morceau تاع الدجاج مع البصل والمعدنوس، نزيدو عليهم التوابل اللي هي الملح وفلفل الكحل، القرفه والكركم والزنجبيل. نحركوهم جيدا. في نفس الوقت البطاطا نكون غسلتها قطعتها مكعبات صغيرة ونحطوهم فوق النار، نخلوها تتحمس جيدا. نضيف عليها الجلبانه، نخلوها تاني تتحمس مليح، نمرقها ما نكتروش الماء بزاف. البطاطا هاي اللي قليتها نستفها داخل ال moule اللي يدخل للفرن، نسقيها بالمرقه تاع اللي وجدناها فيها الجلبانه. هذاك ال morceau تاع الدجاج نفتوه كامل، وهنا نزيد عليها ال sauce béchamel، ما تكونش ثقيلة بزاف وما تكونش خفيفة، وزدت لها شوية توم لداخل وفيها رشه تاع ملح ورشه تاع زنجبيل. نوزعها تاني مليح على كامل ال moule، ونضيف قطع تاع الجبن. الجبن هنا انت واش عندك، تحبي ال gruyère، تحبي ال râpé، تحبي قطع، واش الشيء اللي عندك. وهاي ليك النتيجة اختي، شهية طيبة، طبق جربوه بزاف خفيف وبنين.